السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وحضراتكم طيبين وعيد سعيد علينا وعليكم يا رب. النهاردة معانا البيتي فور الفاخر ده. يعني بصوا يا جماعة، البيتي فور احلى من بتاع افخم المحلات. بيتي فور دايب وسهل وبسيط وتزيينه سهل وسريع. تشوفوا معايا الفيديو للآخر وهتعرفوا كل التفاصيل وكل التكات، وإن شاء الله يعجبكم. بس قبل ما نبدأ وصفتنا نصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم، ونشترك في القناة لو مش مشتركين، ولايك وشير مع أصحابكم. أنا معايا هنا النهاردة حطيت كده خليط ما بين السمنة والزبدة. حطيت نص كيلو من الزبدة و200 جرام من السمنة، وحطيت 50 جرام من الزيت. ومحدش يستغرب الزيت، انا بحب يعني كده معلقتين زيت في البيتي فور عشان يديله قرمشه بسيطه كده. ما بحبوش يبقى طري ودايب قوي زياده عن اللازم، ومش بيأثر في البيتي فور في اي حاجه، بيبقى حلو جدا. وكمان الحلوانيين يعني بيحطوا برضو على البيتي فور زيت يا جماعه، فجربوه هيبقى حلو جدا. وحطيت معايا 350 جرام من السكر البودرة، انا طحناه في البيت. طبعا المقادير دي الكيلو دقيق. وهحط معايا 4 بيضات. اول بيضة تحطيها كده وتضربيها بالمضرب لحد ما تختفي. حطيت معاها نقطة فانيليا سايلة. الفانيليا السايلة حلوة قوي مع البيض، بتضيع اي زفارة. واحط البيضة التانية، يعني كل ما احط بيضة كده اضربها الاول بالمضرب لحد ما تختفي كده مع الخليط كله. وبرضو نقطة فانيليا معاها. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. والبيضة التالتة، يعني في ناس كمان لو انت عايزاه ناعم دايب زيادة عن اللازم ممكن تحطي له كمان صفار بيضة، لان صفار البيض بينعم البيتيفور جدا. ومعانا البيضة الرابعة، بس البيض بتاعي كان كبير وانا ما حبيتش انعمه زيادة عن اللازم. وبضرب كده كل المكونات مع بعضها. يعني انا حاطه زبده فرن وخليط كده من السمنه البلدي على السمنه العاديه، ومعلقتين الزيت اللي قلت لكم عليهم. وبقلب المكونات كلها كده مع بعضها. ومعايا هنا بقى كيلو من الدقيق متعدد الاستخدامات. انا جايبه الدقيق بتاعي سايب والله من العطار عادي جدا يعني. وممكن بقى تجيبي الدقيق المغلف عادي، دقيق الضحى، اي دقيق يكون كويس تكوني مجرباه قبل كده، او تقولي للراجل عايزاه مخصص للكحك والبسكوت، او او متعدد الاستخدامات. وحطيت معايا رشة ملح صغيرة جدا. ما ننساش رشة الملح يا جماعة، بتعدل الطعم جدا، وسنة عن الرسول صلى الله عليه وسلم في اي مخبوزات. وبعدين بحط بقى الخليط بتاعي كده، السمنة مع الزبدة مع السكر مع البيض. وطبعا البيتي فور ما بحطلهوش اي بيكنج باودر خالص. في ناس بيحطوله بيكنج باودر عشان يبقى هش شوية، بس لا، مش مستحب ان هو يتحطله. الهشاشة دي بتيجي مع الضرب بتاعك انتي، بضرب الزبدة مع السكر هي اللي بتديله هشاشة ونعومة. والنهاردة انا هعمل البيتي فور بتاعي في الكيس مش في المكنة. وهتشوفوا تابعوا معايا الفيديو هيعجبكم جدا ان شاء الله. وبقلب كده كل المكونات بتاعتي مع بعضها. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. خلص يا جماعة شهر الخير، ويعني الواحد والله حزين. انا مش عارفة شهر رمضان عدى ازاي بسرعة كده، ما حسيناش بيه. وخلاص النهاردة يعني الرؤية كمان هتبان النهاردة. يا عالم ممكن يطلع العيد بكرة او بعد بكرة. ان شاء الله يكون عيد سعيد علينا وعلى الامة الاسلامية يا رب، ويهونها على اخواتنا، وتكون اخر الاحزان لاي حد يا رب. انا لقيت العجينة بتاعتي بتلزق شوية كده، حطيت لها شوية دقيق صغيرين. وبقلب كده كل المكونات مع بعض
هو طبعا العجينة بتكون طرية معايا، بس انا مش عايزاها، هي هتبقى بتلزق برضو، بس مش عايزاها تلزق قوي. وطبعا انتوا عارفين كل دقيق غير التاني، في دقيق بيقبل السوائل وفي دقيق لا. فعادي جدا يعني، فبزود كده شوية بشوية، معلقة بمعلقة بس كده. وبمسك كده بايدي اللي هي النضيفة اللي محطتهاش في العجين، لما اعرف امسكها كده تبقى كده خلاص. انا كل الدقيق اللي حطيته حوالي نص كوباية دقيق بس. اهو شايفين اهو، يعني فيها سن تلزيق بسيطة، تبقى كده خلاص، تبقى مظبوطة جدا. ومعايا هنا كيس حلواني، لازم تجيبوا الكيس يكون يعني كده كويس، خامته كويسة عشان يتحمل معانا العجين. ومعايا هنا البلبلة دي ودي، يعني اشوف انهي فيهم اللي هتنفع. الاول عملت اللي هي الصغيرة دي ضيقة شوية، فلقيتها هتدوخني في تنزيل البيتي فور بتاعي، فغيرتها بعد شوية وحطيت اللي هي الكبيرة شوية، عشان اخلص على طول وما تاخرش، ما تاخدش معايا وقت. وهما الاتنين رسمتهم حلوة جدا. اهو لقيتها بتنزل العجين معايا بصعوبة شوية، فحطيت التانية اهو زي ما انتوا شايفين. ولما تيجي تعملي البيتي فور في الكيس، ما تكتريش عجين في الكيس، عشان تعرفي تتحكمي فيه كويس وينزل معاكي على طول. بصراحة انا اول مرة اعمل البيتي فور في الكيس يا جماعة، ولقيته احسن من المكنة بكتير. اهو بتنزل معايا بكل سهولة، والرسمة بتاعتها حلوة قوي. ولو اي واحدة ما عجبتنيش بشيلها عادي وبعمل غيرها، مفيش مشكلة. وطبعا في الوقت ده انا مشغلة الفرن يسخن، والبيتي فور لازم يسخن، يدخل على نار عالية، على سخن، على فرن قصدي عالي. غير الغريبة بندخلها على نار هادية. اهو ما بياخدش اي وقت خالص. ومعايا هنا هعمل حتة كده بالشوكولاتة، مش هعمل كتير. حطيت بس معلقة سايحة كده من السمنة، هي مش سخنة، سيحتها بس. وحطيت معلقة ونص من الكاكاو الخام الاسباني. طعمه حلو جدا، وخلى البيتي فور بتاعي طعمه رهيب. بقلبهم كده، وبعدين بحط عليهم حتة العجينة بتاعتي، وبخلطهم كده مع بعض. وطبعا كنت دخلت الصينية التانية في الفرن وخلاص طلعتها، بتاخد حوالي ربع ساعة بس في الفرن. وانا بحب ادي للبيتي فور لون كده شوية ذهبي من فوق شوية، مش بحب اخليه ابيض. بيبقى حلو جدا وهش وناعم، وفي نفس الوقت فيه سنة قرمشة حلوة قوي. وشايفين الرسمة حلوة ازاي، ولا راحت ولا اي حاجة. وهنا بعمل البيتي فور اللي بالشوكولاتة، وبحط معاه كده واحدة او واحدتين من اللي بالفانيليا، عشان اعرف السوا بتاعه. لازم تحطوا كده واحدة كده ولا اتنين من الابيض، عشان لما يستوي تعرفي هو استوى ازاي. وبكمل باقي كده الكمية،
وكيلو البيتي فور يعني ما شاء الله عمل لي كمية كويسة قوي يا جماعة والله. يعني اوفر واحلى من بتاع المحلات بكتير وانضف طبعا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اهو طلعت برضو صينية تانية اهي، شايفين لونه جميل ازاي، ولا فرش ولا كبر كده في الفرن ولا اي حاجة. هو يا دوبك بس بيكبر حاجة بسيطة جدا. ده لازم يعني من الزبدة والسكر وكده. اهو شايفين دايب جدا وحلو قوي وهش جوه من جوه كده هش. ودي كل كمية البيتي فور بتاعي. شايفين ما شاء الله كيلو البيتي فور عمل لنا كمية قد ايه، حلو جدا. بعد كده بقى انا هلزقه بالشوكولاتة، ما بحبش اعمله الزقه بالمربى بصراحة، لان المربى بتخليه يطرى بسرعة وكده يقعد معاكي مدة اطول. بالشوكولاتة يفضل مقرمش. انما لو انت حابة تعمليه بالمربى ممكن تزينيه وبعدين تحطيه في التلاجة. وكده بقى اسهل حاجة بالنسبة لي ان انا احط الشوكولاتة في كيس حلواني كده وبقلبهم كده على ظهرهم وازينهم ولا الزقهم قصدي. بس كده وبعمل بقى كل كمية البيتي فور بتاعي زي ما انتم شايفين. طبعا انا بتحطي يا دوب بس كمية بسيطة كده، والكيس بيسهل معاكي جدا، احسن من تفضلي تحطي كده بالمعلقة وتبهدلي الدنيا. وانا عاملة كان عندي شوكولاتة سما، شوكولات غامقة وشوكولات بيضة. يا ريت يا جماعة اللي وصل معايا لحد هنا ما ينساش اللايك، ولو مش مشترك في القناة شرفني باشتراك. ان شاء الله قناتي تعجبكم، ويا ريت شير مع اصحابكم عشان قناتي تكبر كده بيكم ان شاء الله، وكمان الفايدة تعم على الجميع. اهو زي ما انتم شايفينه بكمل باقي كمية البيتي فور. طبعا بحط كل واحدة على قد يعني كل واحدة قد التانية. بنقي كده البيتي فور اللي قد بعضه والزقه في بعض عشان يبقى الشكل جميل، يعني النهائي حلو معايا. وبس كده بخلص بقى باقي الكمية كلها ولزقتها كلها اهي. زي ما انتم شايفين شكلها حلو قوي وحجمها كمان حلو. ومعايا هنا شوكولاتة بني وشوكولاتة بيضة، ومعايا هنا الفرماسيل الشوكولاتة ده، ومعايا هنا برضو شوية لوز، ومعايا الفستق الكذاب بتاعنا ده. شكله حلو قوي في تزيين البيتي فور وكمان طعمه حلو. ومعايا الشوكليت شيبس كمان هحط منها. ده الفرماسيل شوكولاتة. وكمان ممكن تحطي جوز هند، انا برضو عملت شوية بالجوز هند بس ما جبتهمش معاكم، بس مش كتير لان ولادي مش بيحبوا الجوز هند في البيتي فور، بيحبوا الحاجات اللي بتقرمش اكتر يعني. اهو بس زي ما انتم شايفين كده بحط على الشوكة عشان ما بهدلش الدنيا، واصفي كده الشوكولاتة الزيادة. وبحط بقى واحدة بندق واحدة لوز، ممكن تحطي سوداني مجروش برضو زي ما انتي عايزة. التزيين ده بقى بتاعك انتي يعني. وساعات كنت بحمص شوية جوز هند كده على النار، كان بيبقى لونه ذهبي كده وكمان بيدي طعم حلو قوي. كنت بزين بيه البيتي فور بيبقى جميل جدا. وحطيت هنا شوية شوكليت شيبس كده برضو بتدي منظر حلو. ممكن تعملي نص البيتي فورة، ممكن تعمليها كلها كده من فوق. انا بصراحة حبيت اللي هي متزينة كلها من على الوش من فوق دي، فعملت معظمهم كده.
اهو حاجة كمان تكسر اللون معاكي وهيبقى شكله حلو قوي. اعذروني ان الفيديو طويل، بس انا حبيت اوريكي كل تفاصيل البيتي فور عشان لو حد اول مرة يعمله يعرف يعمله كويس ويطلع معاه كويس حلو يعني. وجبت لكم طبعا كل الحاجات اللي حصلت في الفيديو، واذا كان عيوب او مميزات. طبعا الدقيق معايا ما كانش بيقبل السوائل قوي، وزودت دقيق كده زي ما انتوا شفتوا معايا في الفيديو، عشان برضو لو اي حد حصل معاه كده ما يخافش ولا اي حاجة. ويزود بس شوية بشوية صغيرين لحد ما القوام يتظبط معاكم. وبس كده خلصت كل كمية البيتي فور بتاعي. تلزيق وتزيين من فوق، وكان بحطه طبعا على كيس تلاجة كده عشان ما يلزقش فيه الشوكولاتة. اهو زي ما انتم شايفين. وفي هنا شوية اللي هما بيبقوا غامقين كده، بكسر كده اللون وشوية شوكولات اللي هو الوايت شوكولات ده في كيس تلاجة كده، وبعمل خطوط رفيعة عليهم. بيبقى شكله حلو قوي كده، وبيبقى شبه السابليه كمان يعني. انا ما عملتش سابليه السنه دي، البيتي فور منه سابليه ومنه بيتي فور حلو جدا. واللي بالشوكولاته البيضه بحط لها كده شوكولاته غامقه، بتبقى شكلها حلو قوي الخطوط دي. واهو البيتي فور بتاعي الشكل النهائي بتاعه حلو جدا يا جماعه، تحفه يعني. بصراحه احلى من بتاع افخم المحلات. جربوه وان شاء الله يعجبكم. بيبقى حلو قوي لما تقدميه كده للناس، شكله شيك ويعني يرفع راسك قدام اي حد. وكمان الطعم يعني من الاخر حاجة كده فاخر من الاخر زي ما بيقولوا. انا عندي كمية كمان لسه ما تزينتش يعني، حطيتهم كده لوحدهم على جنب، بس انا بعديها بشوية خلصتهم تزيين، بس قلت عشان اخلص تصويري بس معاكم، فكملت التزيين بتاعه كله مع بعضه. وطبعا بغلفه كده زي ما انتوا شفتوني بغلف الغريبة، بحط طبقة برص طبقة وعليها كيس، وبعد كده طبقة تانية وعليها كيس تلاجة برضو. بس كده وبقفل عليه العلبة بتاعتي، بتكون علبة محكمة. وشايفين البوتيفور بتاعي دايب وحلو جدا. كده خلاص الفيديو بتاعنا خلص. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. كل سنة وانتم طيبين، مع السلامة.